يا حلب. هكذا علت أصوات الفرح بخلاص المدينة من الإرهاب. دمشق الفيحاء شاركت الشهباء فرحتها. الله ينصر الجيش العربي السوري، وإن شاء الله لقدام ترجع سوريا كلها بلد أمان إن شاء الله، بسواعدهم وبهمتهم إن شاء الله. إن شاء الله عقبال كامل مناطق سوريا بأنها تتحرر من أيدي المسلحين والإرهاب. الله يحمي الجيش ويخلي لنا الدكتور بشار الأسد ويحمي لنا سوريا يا رب، وينعاد عليكم جميعا بالخير والسلامة. بهني الشعب السوري كله، أنا مو بس أهل حلب بالانتصار، وبتمنى من انتصار لانتصار آخر إن شاء الله. الله ينصر كل سوريا، مو بس حلب. حلب الحمد لله اللي خلصت، لأن نحن لنا شهداء. أنا ابني راح شهيد كمان، فبنبسط لما بسمع إنه تحرر دم ابني، ما راح رخيص، تحررت حلب وعطت. فرحة هذا الأب الذي قدم ابنه شهيدا لحماية الوطن لم تكن الوحيدة، فهذه الأرض ولادة، وفي كل ميدان سيبقى جنودها حماة الحياة في سوريا.